ايش قد تصرف على المشروبات الغازية بشكل عام والعصائر بالشهر؟ بالشهر خلينا نقول كل يوم تقريبا 2000، يعني 60,000. هسه راح نعطيك عصير مقدم من شركة كراونجي، هذا طبعا item جديد. اشربه وانطينا بعدين رايك. شكرا. 1500 باليوم في 30 يعني. يعني نقول 50,000 ويا العصائر وهذا بالشهر. تقريبا. نعم، راح نعطيك عصير مقدم من شركة كراونجي وشوية برد قلبك، وبالعافية عليك حبيبي. 50,000. 50,000. 50,000. تمام، يعني شو 50,000 بالمضبوط؟ لأنه أنا حاسبها. نعم. واكثر عصائر شنو اللي تستخدمه يعني بيا نكهات؟ النكهة الرمان ونكهة البرتقال. حلو. نعم. بالعافية عليك. الله شكراً يعافيك. لك، الله يحفظك. هذا مقدم من شركة كراونجي. الله الله يسلمك. يحفظك يعني. الله يسلمك. تقريبا 50، 25 هيك.